شلونكم ماجورين؟ ولا مزيان؟ لا صبر ما هو؟ اي قدام وين؟ الناظري هات الصور هاي خلينا نصور لا انتظار واحد ما شفت حتى كثير ايوه اللي خوش لا مسلمين
حياكم الله، اهلا وسهلا على الجوار زايد خير فقير، اهلا وسهلا.
اشرب طبيعي زاير، اشرب طبيعي زاير. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكته والله سكته. مشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زايد. نبيل يلا اخوي شلونك يا حبيبي؟ غاز ثاني جبت نبيل؟ غاز ثاني؟ بالنسبه للبقره وين احنا؟
ماشي دخل له وين قاعد الله ينور سهل قلبي تروح 100 جنيه تروح
وين بعضهم اليوم؟ ثلاثة ايه وين بعضهم؟ ها؟ ما فيش منبر ما فيش منبر صور له بعدك
شورين ولا مزيان لا صابر ما هو يجي قدام وين؟ ناظرين هذا الصور هاي ليش خليها فوق لا صار لا ممكن حتى كثير ايوه اللي خوش لا مسلمين
ما طلعت التلفزيون؟ محمد؟ محمد؟ ما طلعت التلفزيون؟ خلي شعرها لا سيارة نادر هاي اليوم ما بقى